السلام حبيباتي، ما شاء الله غنقدم لكم واحد الوصفه اللي كترفع المناعه وكتساعد على ازاله السعال وكترفع المناعه عند الاطفال ومقويه المناعه والجهاز التنفسي. كما قلت لكم كنحتاجوا في هذا المقادير تاع الوصفه تقريبا 50 غرام ديال الثوم تنزول له القشره ديالو، وكنحتاجوا نصف لتر نتاع زيت الزيتون. نبداو على بركه الله. البنات كنقشروا هاد الثوم اولا ورجع معكم. سريت قشر ديال الثوم ديالي. انا دابا نجيب قنينه اللي ندير في هذا الخليط هادي اولا هاد الوصفه هادي. واخا دابا نبداو نهضروا على الفوائد نتاع هاد الوصفه هادي. البنات ولا سيدات المهم بحال هاد الوصفه هادي اول حاجه فهي مزيانه للسعال، ثاني حاجه كترفع المناعه، ثالث حاجه مزيانه للرواح. الطريقه تاع الاستعمال كيفاش الى احترمتوا هاد المقادير اللي قلت لكم 50 غرام تاع الثوم مع نصف لتر تاع الزيت، فان شاء الله ما غادي تضركمش بالعكس غادي تفيدكم نتوما الاطفال ديالكم الصغار. الاستعمال ديالها بالنسبه للاطفال ملعقه صغيره 3 مرات في اليوم، بعد الفطور بعد الغداء بعد العشاء. الا كان فيهم الرواح عاد لها انقطاع في النيف وانقطاع في النيف هذه الا كان فيها الزكام، انقطاع في هذا الانف وانقطاع في الانف الاخر. 3 مرات في اليوم. هذه الوصفه كتعطى للاطفال من عمر سنه، فهي مزيانه لرفع المناعه وكما قلت لكم السعال والزكام. وبالنسبه للناس نتاع الحساسيه اللي يعانيوا من الحساسيه فهي جيده جدا، وخصوصا كترفع المناعه للاطفال. فانا كنركز على هاد كترفع المناعه للاطفال، حيت الاطفال ديالنا ملي تكون المناعه تاعهم هابطه راه كيمرضوا بزاف وتيعانيو هما وكنعانيو حنا معاهم كذلك. غنجيب هذا باش يسهل عليا مرور الزيت. نجيب كاس نتاع العبار باش نعرف بلي شحال خاصني تاع الزيت. كما قلت لكم نصف لتر نتاع الزيت، نصف لتر ندير هنا ربع لتر، نزيد ربع لتر اخر نضيفو لكم. نضيفو الزيت تدريجيا، زيت الزيتون نزيدو نصف ربع لتر اخر باش نكمل نصف لتر. نتمنى السيدات تجربوا هذه الوصفه هذه، فهي جيده جدا للاطفال رفع المناعه والسعال والزكام. كنشوفوهم يبداو يكحبوا اولا يشدهم لنا الرواح، فاول حاجه كنديرو هي هذا الزيت هذه كنعطيوها لهم كيف ما كتشوفوا معايا. كميه هذا نصف لتر زيت مع 50 غرام نتاع الثوم. نتمنى تعجبكم الوصفه وتجربوها ان شاء الله. نتمنى الشفاء للجميع، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.